nigga take a L every time he go viral. Welcome to the West, and this ain't the life of Pablo. Stay on that bullshit, it's gonna start to feel like Chicago. Keep it 100. شوف الفقر وين واصل. شايف وليد، شايف ابوي. يا اخي شكله مسكين، ما عنده فلوس، حتى بنطلونه منشرخ. تعال ننادي ونساعده. روح نساعده. طيب، نعم اخوي، تفضل اخوي، هذا اللي قدرنا عليه. هاي على اي اساس تعطيني فلوس؟ وايش المناسبة بالضبط؟ والله طيب، شفنا حالتك شوية ما تسر، قلنا بنساعدك، بنطلونك منشرخ. في ناس ريال تقتنع، عنده 5 ريالات ما مقتنع. يا حبيبي هذا style، انتو وين الموضة وين؟ وخمستك خليها حالك، انا اسبحك فلوس اسبحك. شفت الحالة وليد؟ شوف الناس وين وصلت، موضة المنكر نوبه نوبه. اطلع من البيت لابس بنطلون متشرخ. قال style وقال. مو style، style مال موضة ذا والله. ام style. استغفر الله، واحد ما بيتكلم. خلاص روح روح روح. كل الرجال ماتوا، كل الرجال ماتوا.